السلام الدراري، صافا بخير، كلشي مزيان لاباس. صوف هذا الفيديو غادي نهضر على واحد الموضوع زوين جميل اي ابخي غنجاوب على لي كيسيون ديالكم. غادي نهضر على التيلي ترافاي. التيلي ترافاي شي حاجه زوينه ورائعه جدا اللي ولات بلوتو في العالم كامل، سورتو في هاد في البانديميك، مع الكريز ديال الكوفيد اللي ما كانتش شحال هادي. كانت في جو بونس ما كانش في المغرب على حسب ما اظن، ما كانش في المغرب. هنا في فرنسا كانوا الناس يخدموا باغ اكزومبل في لونتربريز اتوس، كانت عاطيه للناس 2 جور ديال التيلي ترافاي في السيمانه. غالبا باش تاخذ التيلي ترافاي خاصك تقدم واحد جوستيفيكاتيف كوم كوا. باغ اكزومبل عندك الدراري خاصك تقابلهم، ولا دونك شي حاجه بحال هكا، ولا ساكن بعيد دونك كدير الطريق وكتجيبها. دونك هذا هما غالبا لي جوستيفيكاسيون اللي كانوا تيتقدموا عند الناس، ولا حسب كل واحد. دونك دير ان جوستيفيكاتيف ومن بعد هما كيقولوا لك واش اوكي ولا ماشي اوكي. دابا مع الكوفيد ولات الحاجه اللي هي ولات عموم، ولا زعما ديموقراطيزي، ولات بزاف الناس دونك كيديروها في جميع الدول. في المغرب حتى هو بزاف الناس خدموا في تيلي ترافاي. سيتي بالنسبه لي انا سيتي كول. المشكل اللي واقع دابا هو انه بزاف تاع لي سيو باغيين يرجعوا للخدمه القديمه. عادي كتمشي للخدمه في الصباح وكترجع في العشيه للبيرو كتخدم. علاش هما تيقول لك خايفين من ان بنادم مع التيلي ترافاي ولا عاطيه العصير؟ حيت بزاف تبقى لنا حتى حنا شحال من مره، لا انت لا انا جوبونس، بعض المرات تبغي تخدم شنو كدير؟ كتقول مغاديش تخدم في الدار، كتهز باغ اكزومبل الباس تاعك وكتمشي تريح في قهوه باش تحس براسك راه تمشي لبلاصه غادي تخدم فيها، ولا كتمشي للبيبليوتيك ولا شي حاجه بحال هكا. علاش؟ حيت ما كتجيكش الكان دير الخدمه في الدار. بون مي او ميم طون بزاف الناس عاجباهم هاد القضيه وباغيين يبقى عندهم هذا الكونترول على اللايف تاعهم. حيت كنت فكرت في واحد لارتيكل، واحد 3 تاع لي برينسيپ تاع على الخدمه عامه، نقدروا نجزئوهم بالوين والوير والهاو. دونك الوين هي كون ولا امتى الناس كيخدموا. غالبا اغلبيه الناس يخدموا من 9 ل 5 ولا 9 ل 6 العشيه، ولا 8 ل 4 ولا 8 ل 5 ولا 8 ل 6. دونك وقال لك هاد البرانسيب كيفاش تانستالات؟ قال لك تانستالا في العشرينات 1920 1926 مع فورد. اوكي، مع الناس اللي كانوا تيمشيو يخدموا في لي زوزين. ولكن دابا وصلنا للقرن 21، دونك هادشي ما كاينش في القرن 21. ماشي ما كاينش، ولكن اغلبيه حنا ما خدامش باغ اكزومبل انا خدام في فوزين، دونك ما غاديش نمشي مع 9 الصباح، غادي نلقى الخدمه من 9 ل 5. اون بلوس باغ اكزومبل ملي الا خدام انت من 9 ل 5 راك ماشي كتجي تخدم مع 9 ل 5. الخدمه راه كتبدا عندك من 6 الصباح ولا 7 الصباح، حيت مع 6 ولا 7 الصباح كتفيق، كدواش، كتفطر، كتشد الطريق وكتشد كومون دير الطاقه. المهم غتشد الترام ولا الطوبيس ولا طاكسي، والمهم وعاد ديك الروينه ديال الطريق باش توصل لك. كنتي ساكن شويه بعيد كضرب واحد ساعه ساعه ونص في الطريق ها توصل لونتربريز. دونك باش تبدا الخدمه مع 9. اوكي، ابخي دونك تسالي مع 5 ما توصل للدار حتى 7. دونك عندك باغ اكزومبل 4 السوايع ديال غير سير واجي. دونك 4 السوايع، 4 السوايع اذا ضربناها في 20، ضربناها في 5 هي 20 ساعه. هي عندك اون ديال نهار تقريبا في السيمانه ديال الترونسبور للخدمه.
اي دونك نهار في السيمانه هي 52 نهار في العام، ولا كنتي غتخدم واحد 30 عام شي با شحال غتجيك. دونك شهرين في العام تقريبا، ولا شهر ونص في العام ديال الترونسبور، ولا دونك دوز عام من حياتك في الترونسبور ديال الخدمه اللي انت ما مخلصش دوك السوايع تاع الترونسبور. حيت كاين واحد النوع تاع الناس جوبونس كانوا هنا في فرنسا كانوا تيدومونديو داك ديك الساعه اللي كيمشيو يديروها للخدمه حتى تخلصوا فيها، حيت انت راك او ميم طون راك غادي للخدمه. دونك عاد اون بلوس خصك تلبس هاد الحوايج الفلانيين كذا. المهم عاد ابار الاضرار ديال البيئه تاع الانسان اللي غادي يمشي يخسر ليسانس ويخسر انت هاد المهم تلوث شحال بحاجه. اي اون ميم طون تيقول لك عرفتي تيقول لك ابار هاد البرانسيپ تاع الوان اللي تيقول زعما ديباسي الانسان زعما يقدر يخدم في الدار فريمون نورمالمون. تيقول لك حتى داك الواير علاش الناس خصهم يمشيو يخدموا في لاجونس. تيقول لك هاد لو فيت تاع الناس انهم خصهم يخدموا في لاجونس كان شحال هادي، حيت جو في الخمسينات ولا الستينات ولا السبعينات ولا التسعينات. علاش؟ حيت الناس ما كانوش عندهم ديك الوقيته دي بيسي في ديورهم، دي كونيكسيون انترنت، دي زامبريمونط بحال هاد اللعيبات اللي شحال هادي كان المهم كانوا حوايج اللي كيكونوا سوا سورتو في لاجونس. اي عاد لو فيت تاع دوك الهاو زعما الناس غالبا كيفاش تيخدموا. قال لك تيخدموا غالبا في شي با باش نتفقوا على شي لعيبه خصنا نخدموها، غالبا تنديروا دي ريونيون. قال لك هذا البرانسيپ ديال لي ريونيون قال لك تو تاثر في الخمسينات قبل ما يكونوا يجيو لا نوسيون ديال السكرتير ديال لي زيميل. دا باغ اكزومبل ما تحتاجش دير اون ريونيون على اي حاجه، داكشي كيوصلك ديريكتومون بار ميل شنو خصك دير شنو ما خصكش دير. دونك ديريكتومون تيكون داكشي بار ميل. اي نون تيعاودوا اون طون تيقول لك ان واخا دابا ولينا خدامين في التيلي ترافاي، بزاف تاع لي زونتربريز باغيين يخليو داك النوع ديال لي ريونيون اللي تيبقاو يديروا دي ريونيون شوي با في زوم ولا في شوي با في سكايب ولا شي حاجه بحال هكا، غير باش دير ريونيون. او فريمون لي ريونيون من الحوايج المملين ديال بصح. انا اون طون كو ديفلوبور علاش ما بغاش شي نهار نمشي ندير ماناجمنت على هاد لي ريونيون. فريمون كيمشيو شي با 4 السوايع ديال لي ريونيون فاك. بعض المرات كتجي الماناجر تاعي كتجي من 8 حتى 12 ولا 8 حتى 6 العشيه في ريونيون. دونك كاين ناس يعجبهم بوتيتر هاد شي با هاد لو كونتاكت هيومان اللي تيهربوا من لي بيسي لي زورديناتور. دونك تيمشيو لهاد ولا عزيز عليهم هذاك لو كونتاكت هيومان ديال لا ريونيون تو سا. مي انا بعض المرات خصني نجي في شي ريونيون نكون في اون ريونيون نكون فيها بلوتو بريزون اوبليغاتوارمون فريمون، سورتو الا كانت فيها واحد الساعه المهم ساعتين ولا تحس بواحد الملل. اي دوكو دونك هادو هما تخوا برانسيپ تاع الوين والوير والهاو. وتيقول لك ان هاد لي برانسيپ سون زعما قدام ديال بصح خص بزاف د الحوايج يتجدوا. وانا فرانشمون شوي داكور بور تيلي ترافاي. الناس لي سي او داكشي اللي تيقول لك لا حيت تيقول لك حيت مزيان الانسان يجي للخدمه يكون يتلاقى مع صحابو يتلاقى مع لي كوليك ديالو وكذا، ومزيان الانسان داك لو كونتاكت هيومان يخليه مزيان. كاين دي زونتربريز دايرين واحد القضيه زوينه تيقولوا دايرين لي زونتربريز بحال ولا شي با دايرين لاجونس بحال ان اوتيل. دونك تكون خدام في التيلي ترافاي في الدار. باغ اكزومبل قنطتي من خدمه في الدار، قلتي غدا غادي بغيت نمشي نخدم في لاجونس. دونك كتريزيرفي كتدخل كدير ريزيرفاسيون باش تريزيرفا ان بيرو ولا شي حاجه بحال هكا باش
باش تمشي تخدم في لاجونس. الا كانت البلاصه دونك هي هذيك كتبقى تمشي تخدم في لاجونس. ما كانتش البلاصه كتريح في الدار ترونكيل. دونك المشكل ديال اللي واقع دابا هو غالبا الناس اللي تيكونوا بلوتو اللي تيكونوا شي با لي سي او ولا شي ولا الناس اللي عندهم لا ديسيزيون قرار تيقول لك علاش غادي نبدل شي حاجه اللي ديجا خدامه. دونك باش نمشي لشي حاجه اللي يقدر يكون فيها ان ريسك. بون ماشي كلشي الناس بحال هكا، كاين بزاف الناس اللي بلوتو انوفونت، ولكن غالبا كتلقاهم بلوتو باقيين صغار. باغ اكزومبل لي ستارت اب ولا شي حاجه بحال هكا يكون فيها بلوس ليبرتي بحال هكا، ماشي بحال اون غروند اونتربريز اللي تيكون داكشي فيهم شويه باقي مزير بالجهد. وباش تبدل شي حاجه خص داكشي هيرارشي، خص ماشي ما حد الحاجه تكون صغيره، ما حد تكون اجيل وفليكسيبل. ما حد لونتربريز تكون كبيره باش تبدل فيها شي حاجه خصها تاخذ وقت، حاجه عاديه. اي دونك هذا هو البلان. هادشي اللي غادي لقيت نقول لكم في هذا الفيديو. دونك قولوا لي الراي تاعكم، كتبوا لي الراي تاعكم على التيلي ترافاي في لي كومونتير. واش نتوما بور تيلي ترافاي ولا كونتر تيلي ترافاي. وانا فريمون بور تيلي ترافاي، سيرتو الدراري هو الناس. عرفت ملي تكون في التيلي ترافاي كتزادك واحد الساعه حتى ساعتين ديال النعاس، حيت عندك واحد الساعه ولا ساعتين ديال الخدمه ديال الترونسبور. يمكن لك تنعسها باغ اكزومبل، يمكن لك دونك يعطيك شي 4 سوايع في النهار راه حياتك. دونك بزاف بالنسبه لي انا كاين بزاف لي زافونتاج. مي سورتو هاد لو جونغ ديال لي سوجي تيكونوا غالبا في شي با دي بيي اللي كوميم اللي فيهم الخدمه. شي با في المغرب غتقول لواحد اجي تخدم يقول لك واخا اجي نخدم واخا انت زعما بون ما بقيتش غادي نقول ليها، ولكن بون هنا بنادم تيقدر يتشرط علاش حيت كاين الخدمه. لا انا بغيت ندير هادي، شوف لي هادي كثر من هادي. في المغرب بون حتى هي كاين الخدمه صافا. دونك ما غاديش نكونوا دي نيغاسيونيست. بون نيغاسيونيست بوتيت نو نيغاسيونيست تقال بلوتو الناس اللي ما كيعترفوش بالمحرقه ديال اليهود. مي دونك المهم فهمتونا الدراري. كل ما غنكثر عليكم بزاف غنجاوب على لي كيسيون، غنجاوب على كيلكو كيسيون. كيسيون ديال ابراهيم العالمي قال لي انا خويا هذا العام غناخذ ديبلوم ليستيا، بغيت منك شي نصيحه بارابور التجربه ديالك. نصيحه الصاد شنقول لك، نصيحه من وزاره الصحه هي كمل قرايتك، دخل شي ايكول بريفي بوبليك ليسونس بروفيسيونيل، كمل قرايتك، تشد الماستر تاعك. او دونك غير كمل قرايه كامله مزيانه. بعض المرات تشوف دي كومونتير بون غلط في فيسبوك ولا في لي ريزو سوسيو تيقول لك باغ اكزومبل تيوريك التصوير ديال الزياش التصويره ديال الزياش في الطوموبيل تيقول لك للعلم ان خويا ما عندوش الباك. وات ذا فاك. وبلا تكتب تحت لك لايك دي كور هادي بعد المرات تلقى دابا زانجينيور تيقدر يقول لك بحال هاد النوطه واه خونا ما عندوش زياش. نقول واحد بروبابيليتي تاع 1 سور مليون. دونك كاين زياش عنده شي با عنده بنتلي ولا عنده، وكاين 9000 كاين 999 الف اخر جياش اخر حتى هو بحالو. دونك راه في واحد السيتوياسيون اللي غلط، حيت القرايه مهمه. واهم انتم اول ايه نزلت في القران هي اقرا باسم ربك الذي خلق. والحاجه القرايه راه هي اهم بوفوار يقدر يكون عند الانسان. دونك كمل الصاد شد ماستر تاعك، وعاد ابخي جو بونس او ميم طون كنتي تلقى دير دي ستاج ولا تلقى خدمه ابار مزيان. ما لقيتيش راه كمل مع خاطرك ترونكيل.
ناعمه خويا اللي عنده باك ايكونومي يقدر يدير ديفلوبمون انفورماتيك وشحال السي. اللي عنده باك ايكونومي يقدر يدير ديفلوبمون انفورماتيك. جو بونس سورتو في دي زيكول بريفي. جو بونس با في دي زيكول بوبليك. اي واحد القضيه اخرى، بزاف الناس بون انا جو با تانفلونسي، ولكن بزاف الناس تيسحابو تيمشيو باغ اكزومبل لانفورماتيك، تقول لانفورماتيك راه فيه الخدمه ولا شي حاجه بحال هكا راه فيه الخدمه. انا جو بونس في اي دومين كاين الخدمه، غير انسان خصو يكمل داكشي اللي بدا فيه. حيت انا باغ اكزومبل في اي حاجه لقيتي راسك مبلاتيش في شي حاجه، غير ما كملتيش انت تلقى راسك ما كملتيش ما كملتيش الوقت كامل ديال باغ اكزومبل اون فادير مثال عبيط. باش نولي انا جيتاريست بروفيسيونيل كتعجبني جيتار، علاش انا هاد اللحظه شوي با جيتاريست بروفيسيونيل، شوي بلوتو ان ديفلوبور، حيت شي با لا جيتار ما خديتهاش بدون مانيير بروفيسيونيل، ما كملتهاش. باغ اكزومبل خدمت غير واحد العام عامين عليها وصافي، ابخي طلقتها وليت نقصر مره. دونك حتى داكشي حتى بالنسبه لاي علم، شي با ليكونومي ولا الفيزيك، اللي تيقول لك الفيزيك ما فيهش الخدمه ولا جو بونس انا الا كنتي دخلتي شي دومين وكملتي فيه وشديتيه غادي تلقى خدمه، غتلقاها. دونك تقدر باغ اكزومبل ما تلقاهاش في المغرب، ولكن تلقاها في بوينت اخر. مي بون عاوتاني الانسان اللي باغي يبقى في المغرب تيشوف على حسب شنو مطلوب. دونك تيمشي الحاجه اللي مطلوبه، والحاجه اللي مطلوبه تقدر من بعد ما تبقاش مطلوبه. دونك الانسان دونك يقلب على الحاجه اللي مطلوبه مزيان، مي خصو يكمل. حيت شحال بزاف تاع لي ديفلوبور ما خدامينش، ماشي حيت ما خدامش هما مكلخين، ولكن حيت ما كملوش. باغ اكزومبل لقاش الدبلوم ديال ليستيا ديال باك بلس 2، ومن بعد مشى لسونط دابيل، ولا خدام شويه سونط دابيل شهر شهرين 3 شهور 4 شهور 5 شهور، اي صافي عجباتو العاقه ديال سونط دابيل وصافي بقى خدام فيها. و ومزيان خصهم لي سونط دابيل راه مزيانين حتى هما، ماشي ما مزيانينش. مي بون من بعد يقول لك انا ما خصنيش الداب حيت ما كانتش الخدمه، ولا حيت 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 الخدمه ما كانش في المغرب، ولا ديك البلا بلا ديال والو. دونك الانسان تيبغي شي حاجه تيكمل فيها ومن بعد تيلقى فيها شورلي سيغمون. توحشنا كالعيان، توحشتك حتى اخي ابراهيم. جو بونس طلعتي معايا اخي ابراهيم، طلعتي معايا في انستغرام في لايف ياك؟ الا كنتي انت لقيت عاق عليك مزيان، انت من وجده شي با جو بونس ما عرفتش. ناصر لا شهاب توحشناك بزاف خي جليل. واش كانت صاحب جايه؟ انا عندي ليسونس ما تسجلت فيها طعام، غندير فيها كاتخيام اني، واش نصح بها وقرايه فيها مزيانه؟ واش ديبلوم كتعطي انجينيور ولا غير ماستر؟ او ميرسي. انا قريت في جي راك عارفها اي ثينك، هي راها مزيانه الصوت. لي ميم بروف اللي كيقراو في دي زونيفرسيتي ولا دي زيكول بوبليك ان سي اس ولا شي ولا انسا شي بحال هكا تيقراو في ايجيا. دونك والدبلوم تعطيك باك بلس 5، ماشي ديبلوم دانجينيور ولا ديبلوم ماستر، حيت هاد ديبلوم دانجينيور ديبلوم ماستر سون سورتو دي ديبلوم اللي كيتعطاو ليطا، او اون سون با لي كوي واش يكون ديبلوم ماستر ولا ديبلوم انجينيور، ابار اللي كنتي باغي تخدم في ليطا. وليطا بالنسبه للديفلوبمون انفورماتيك جو بونس تلقى بلوس دوفر في السيكتور بريفي ماشي في السيكتور بوبليك en tant que développeur. Et هذه هي la réponse à la question et la réponse à la question ديالكم. الدراري ديروا سبسكرايب، اوكي ديروا سبسكرايب حيت بزاف الناس ما دايرينش سبسكرايب. الناس اللي دايرين سبسكرايب ديروا سبسكرايب اوكي. بيتان كنبدا نهضر بزاف، اي واحد الوقيته تبداو يتلفوا لي كلمات وليست كالكلمات. وصاو الدراري عندكم دي كيسيون حطوهم ليا، حطوا لي دي لايك وتهلاو في راسكم.
وراني ان شاء الله دابا رجعت عاود ثاني. تعجبني هاد القضيه في راسي، واخا بعض المرات تنخلي شي حاجه بحال هكا يوتيوب واحد الوقت قلبت عليه واحد 3 شهور 4 شهور كنرجع عاوتاني عاوتاني ندير دي فيديوهات. اي طون ميو. تهلاو الدراري. اي بيس.